شهد الفلاحي، رئيسة جمعية الألفية الثالثة النسائية للتنمية والتواصل بإقليم قلعة السراغنة. هذه الجمعية اللي منذ الخطاب ديال سيدنا الله ينصرو في 18 ماي 2005 استطاعت باش حتى هي تشتغل على انشطة كثيره، ومنهم هذا المشروع ديال المبادرة الوطنية للتنمية البشرية اللي كانت خداتو على عاتقها ل 19 جماعة فقيرة من بين 68 جماعة اللي كانت في اقليم قلعه السراغنة. هذا الشيء من 2006. 2009 خرجوا بفضل ديال تخصيص تكوين نساء القرويات في مجال الانشطة المديرية للدخل لهاد 19 جماعه، تخرجوا تعاونيات تقريبا غادي ل 40 تعاونية و38 جمعيه. هذا المشروع كان مشترك ما بين قلعه السراغنة والرحامنة. عاد في 2009 ملي وقع ذاك الديكوباج ولات قلعه السراغنة بوحدها والرحامنه، تقسموا les projets، تقسموا التعاونيات. هاد التعاونيات اللي كتشوف دابا، كاينه تعاونيات كسكس الصوت، هي هذه التعاونية اللي تقريبا بدات تقريبا واحد 4 سنين ولا 5 سنين هذه، ولاني احترمنا حنا معايير السلامة الصحية مع الترخيص ديال l'ONSSA، ما كناش كنبيعوا. على حساب الناس ديال l'ONSSA والفلاحه قالوا لنا حتى تولي عندكم الترخيص. ها هو دابا حنا السيد العامل اللي جا الله يكبر به، راه هما داروا لنا واحد الدعم باش يكون الترخيص وباش تكون واحد la marche en avant وباش نحترموا المعايير السلامة الصحية ديال اسميتو. حنا كنتوفروا على مركز ديال الجمعيه، وهو اللي غادي يكون فيه هذا المشروع، يبدا فيه ان شاء الله ديال ال sans gluten. من ناحية اخرى هو انه على اثر الزيارة ديال السيد العامل لنا المركز، بان بانه كاع هذوك، بينا ليه بان كاع هاد les produits اللي كنشتغلوهم حنا كلهم، مثلا كاين الذرة في قلعه السراغنه، كاين باك، كاين إلال، هادو من المنتوجات اللي فيه اللي خالي من الجليتين. وحنا استطعنا بان باش نزرعوا الكينوا، ماشي حنا هي متعاونات ولا اصبحنا حتى منتجات وتنديروا حتى la production ديال الكينوا. درناها في الارض، كتشوفوا هنا ها هي في هاد التصويره هذه، ها هي درناها، زرعناها في الارض وراه هي يبسات. شتيها؟ العيالات ها هما تيقطفوا هذيك الكينوا. ودابا هاد الكينوا هي اللي مع التحولات المناخية وهاد الشيء اللي وقع، التغيرات المناخيه، لقينا بان اللي كتصبر شوية الماء اللي قلعه السراغنة ولا في الرحامنة هي الكينوا. ودارت هاد الكينوا وعندنا دابا فيها تبارك الله طلبية كاينه في مرجان. مع وكالة التنمية الفلاحية دخلتنا المرجان وسيدنا الله ينصرو من 2009. دابا حنا راه كنبيعوا هاد les produits، وان شاء الله حتى les produits ديال تاساوت sans gluten تا هما ان شاء الله غادي تتابعهم الوكاله. لا الفلاحة ولا كاع المؤسسات التعاون الوطني ولا كاع المؤسسات اللي كنخدموا معاهم، السلطات المحلية والاقليميه والسيد العامل بالاخص اللي عطانا هذه البادرة واللي حلينا في وجهنا هذا المشروع اللي قلنا حنا راه مات، ولكن فرجع لنا، الله يفرجها عليه. هذا هو سميتو. المتعاونات اللي كتشوف راه كلهم تينتميو لكل تعاونية هادو. بما ان الجمعية خدمت على قلعه السراغنة والرحامنه، هذا المشروع ديال بيت الدجاج البلدي، ها هو هذاك المشروع اللي بناته المبادرة مع السفارة الالمانيه، ودابا شداتو l'OCP معنا، la fondation OCP هي اللي بقات متبعة. كي تتشوفوا كان ها هو الدجاج هنايا، هاد الدجاج هادو هي العتوقه، مشروع ديال 120 مراة. 120 مراة غادي تستافد من 30 دجاجه و10 الفراج وثلاثة الفراج لكل مراة. 120 مراة غتستافد من هذا المشروع. انتم شوفوا الدجاج هنا راه هي العتوقه اللي كاينه. ومن الزيارات اللي كيجيونا درنا ليه سميتها، درنا ليه بزاف ديال تيكون الحاجات الطبيعيين، تيكون هو عندنا الشهادة ديال l'ONSSA ديالو. درنا ستيفيا، درنا ليه l'azolla، و l'azolla هي اللي كتعطي ان شاء الله مردوديه، غتعطيه البيض كثير غادي تعطيه. وهذا بالفضل ديال التكوينات اللي لقينا مع l'OCP ومع المبادره، وكنشكر الاعلام اللي كيوصلنا وكيوصل الصورة ديال المتعاونه، وكنهني جميع المتعاونات، وكنشكروا السيد العامل والمبادرة الوطنية اللي خلاو هذا النهار هذا يحتفلوا بنا البارح ويجيبوا الناس كاع المنتوجات ديالهم ديال قلعه السراغنه وديال اللي كنفتخروا بها، والمراة القرويه اللي ديما ما كتنساش المنتوجات المجاليه ديالها ديال دوارها، وجبدات هذاك الشيء القديم، ها سميتو، ها الحايك، ها الرحى، هذا اللي كان كلهم تجبدوا. ولا نسيت شي حاجه؟